قدما منيستر دكتور أبي حمد مبل حدميت 3 عامت بعال عوت عدوى مخنيات بمقبار ملأختن كعب صحكم محلالفهم توم قدما منيستر زم محلالفهم ملأختي كم صعب قريب لهم انكوا نمبل حدميت 3 عامت بعال عوت عدوى أبصحكم عوت عدوى زي الوت قوامي عقمي إثيوبيا لرأيه عوتيم إثيوبياوان أبهرا وربحة ناتنت لؤلاؤነት هاجرهم ليلوت قوام لهم زي قوام أبصنع مسرت لمنبار ملو عقمهم يتقمو سرعتات مرحتي كلواوط يخليهم أب حد قدايات أفلالات كلو يخون بزعبا هاجرهم للوم قوام لهاجرهم للوم قوام جنا أيلوتيم ناب عدوى زمتو جاغان كلهم بكل نجار لتسمع يخونم حد علامة نيرو من بي حد عينتي نورم حنت هاجر نيراتو من بي حد بهلي امنتي أي نبرومي أبتو وان هاجرهم كحدهم مستقلا إذا حبروا بانداتات نيرم لجزياو ربحا كبلو زلا ربحا هاجرهم لشتو دخاتات نيرم مس بعد وجنهم زي السماع معدل تو نيرم جاغانو أديتاتنا أبوتاتنا التواجو مس ورارت أليان ترحي نبريم مس مندوبان بانداتاتي مس دلل تهاجرون نبريم حربينينت مالت بعدين بانداد مسعر مالتيم حربينينت مالت لربحا هاجر تبهال ولك أو ربحا مسعر مالتيم حربينينت مالت لخبر هاجر تبهال قلاو خبري مسواء مالتيم بعال عوت عدوى عقمي قوامي إثيوبياوان همز قلعه معارلمون بصنع قوام كل مدى عقمي إثيوبيا انقلع الأواني أب عود حرشة اندستري توريزم معدني ديجيتالي هاجرنا للو عقمي كنر لنا عوت عدوى بكل مدى لمدققام عقمي إثيوبيا صنع مسرت كله يقبام لعقم هاجر يسوقمام قوامي الشاقرام بعال عوت عدوى عقمي إثيوبيا بالبلد أنها نسألو قوام إثيوبياوان بالبلد أن نصنع لهم لخون تسفى يقبر إثيوبيا بتسعر دقات حفيرات خبيرة لزل عالم تنبر فتاري إثيوبيا هزباي يبارخ